بحال اف اللي هي ان شون سكالير. هاد لا فونكسيون هادي كتشونجا من ان بوين لواحد لو بوين اخرى في ليسباس. سا فو دير اف ديبون لو بوين ام. ملي كنقول اف تتعلق بالنقطه ام، لحقاش الا شونجيت لو بوين ام بطبيعه الحال كتشونجا لا فونكسيون اف بطبيعه الحال. و ام كل نقطه ام عندها دي كوردوني كارتيزيان اللي هما اكس و y و زد، دونك لا فونكسيون اف عندها علاقه باكس و y و زد. دونك يمكن لي نكتبها بالطريقه هذه: اف كي ديبون دو اكس y زد. يعني اف عندها علاقه بثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما اكس و y و زد اللي هما لي كوردوني كارتيزيان ديال البوان ام. الوغ حنا عندنا واحد لا ريلاسيون اللي كتقول دي دو اف شنو كتساوي؟ كتساوي الغراديون ديال اف، ياك؟ غراديون ديال اف في البوان ام سكالير دي دو ال اللي هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. بطبيعه الحال دي دو ال هي ديك المتجهه ام ام بريم. بطبيعه الحال ام و ام بريم متقاربين بزاف، سو سون تري تري بروش. اذا دابا الهدف ديالي انا هو نلقى اشنو هادي راها متجهه فيكتور. هاد الغراديون ديال اف حتى هما عندها دي كوردوني، عندها دي كوردوني كارتيزيان ديالها، يعني عندها اوف سول وعندها اورتوب وعندها انسوب، هادي راها متجهه. اذا دابا انا الهدف ديالي خصني نلقى اشنو هما لي كوردوني كارتيزيان ديال الفيكتور غراديون. كيفاش غادي نلقاها؟ بهذه الطريقه. شوفوا معايا مزيان. اول حاجه كنعرفوا الديفيرونسيال ديال اف. الديفيرونسيال ديال اف بطبيعه الحال لا فونكسيون اف عندها علاقه باش بثلاثه ديال لي فاليو اكس و y و z. الوغ شنو كتساوي؟ كتساوي ديرون دو اف، هادشي شفنا في الفيديو ديال الديفيرونسيال. ديرون دو اف سور ديرون دو اكس دي دو اكس بلس ديرون دو اف سور ديرون y دي دو y بلس ديرون دو اف سور ديرون دو z دي z. متفقين؟ دونك هذا هو الديفيرونسيال ديال اف. بطبيعه الحال ديرون دو اف سور ديرون اكس ديرون اف سور ديرون y ديرون اف سور ديرون z هادو كيتسماو لي ديريفي بارسيال. لي ديريفي بارسيال. مزيان. عندي دي دو ال، هاد الفيكتور دي دو ال. دي دو ال اللي هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. دابا انا شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب ليكسبرسيون ديال دي دو ال اون اوتيليزون لي كوردوني كارتيزيان. الوغ شنو كتساوي؟ ديجا شفنا في الفيديو ديال الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. كتساوي دي اكس اي بلس دي y جي. بطبيعه الحال لا باز اللي خدام فيها هي اي جي كا بلس دي دو زد كا باغ اكزومبل. دابا ندوزو الفيكتور غراديون. غراديون دو اف بطبيعه الحال هاد الفيكتور حتى هي عندها دي كوردوني كارتيزيان، عندها اوف سول عندها اورتوب عندها اونسوب. الاوف سول ديال الغراديون دو اف انا غنسمي باغ اكزومبل غران اكس، غران اكس اي بلس غران y جي بلس مثلا غران زد كا. الوغ اكس كبيره y كبيره زد كبيره، هادو هما لي كوردوني كارتيزيان ديال غراديون دو اف. انا شنو دابا كيسكو جو شيرش؟ شحال كيساوي اكس كبيره، شحال كيساوي y كبيره، شحال كيساوي زد كبيره. اذا باش نلقى هاد الثلاثه غادي نستخدم هاد العلاقه هادي اللي هو الديفيرونسيال ديال اف كيساوي الغراديون ديال اف سكالير دي دو. دابا غادي نحسب هذا صافي، غادي نحسبو لحقاش هذا كيساوي دي اف. يلا نشوفوا الغراديون ديال اف سكالير دي دو. بطبيعه الحال كنعرفوا نحسبوا الجداء السلمي اللي هو البرودوي سكالير. شنو كندير؟ الاوف سول ديال هادي في الاوف سول ديال هادي زائد الاورتوب في الاورتوب زائد الانسوب في الانسوب. شكون هو الاوف سول ديال غراديون اف؟ ها غراديون اف فين هو الاوف سول؟ الاوف سول هو اكس كبيره، هو اللي كاين حدا اي. شكون هو الاوف سول ديال ديد ال؟ هو اللي كاين حدا اي، يعني ديد اكس. شنو غادي ندير دابا؟ الاوف سول في الاوف سول يعني اكس كبيره ديد اكس. اذا شنو غتعطيني؟ غران اكس دي دو اكس بلس الاورتوب ديال هادي في الاورتوب هادي يعني y كبيره في ديد y كبيره بلس الانسوب يعني الزد ديال هادي في دي زد، زد كبيره دي دو زد. بطبيعه الحال هادشي شنو كيساوي ايضا؟ حنا شنو كنعرفوا؟ الغراديون ديال اف سكالير دي دو اف شنو كتعطي؟ كتساوي دي دو اف. يعني هادشي كله اللي هو هذا كيساوي في نفس الوقت دي دو اف. شكون هي دي دو اف؟ هذه هي دي دو اف، يعني كيساوي ديرون دو اف سور ديرون دو اكس دي دو اكس بلس ديرون دو اف سور ديرون y y صغيرة دي دو y بلس ديرون دو اف سور ديرون زد دي دو زد. اذا شنو كيبان لكم من خلال الكتابه؟ كيبان لك باللي الا درت واحد المقارنه بسيطه كيبان لك باللي اكس كبيره اللي هو هذا. شكون هو؟ هو ديرون دو اف سور ديرون اكس. اذا شكون هو اكس كبيره؟ هو ديرون دو اف سور ديرون اكس. شكون هو y كبيره؟ هو ديرون دو اف سور ديرون دو y. زد كبيره هو ديرون دو اف سور ديرون دو زد.
فينالمون دونك استطعنا نخرجوا ليكسبرسيون ديال الغراديون باستخدام لي كوردوني كارتيزيان. اذا شنو غنكتب فينالمون؟ الغراديون دو اف شنو كتساوي؟ هذه هي الغراديون كتساوي اكس كبيره اي. شكون هو اكس كبيره؟ هو الديرون دو اف سور الديرون دو اكس. اذا كتساوي الديرون دو اف سور الديرون دو اكس اي بلس Y G. شكون هي Y كبيرة؟ Y كبيرة هي الديرون دو F sur الديرون Y. دونك الديرون دو F sur الديرون دو Y G بلس Z كبيرة K. شكون هي Z كبيرة؟ هي الديرون دو F sur الديرون دو Z. الديرون دو F sur الديرون دو Z K. وهذه هي l'expression ديال الفيكتور gradient هي هذه en utilisant les coordonnées cartésiennes. إذا الغراديون اف شنو هما لي كوردوني ديالها؟ عندها ثلاثه ديال الاحداثيات لي كوردوني كارتيزيان، يعني عندها اوفسول عندها اورتوب عندها اوس. شكون هو الاوفسول ديال الغراديون اف؟ هو هذا ديرون اف سور ديرون اكس. الاورتوب هو الديرون دو اف سور ديرون دو ايكغيك. الانسوب ديالها هو الديرون دو اف سور ديرون دو زد. دونك هادو هما لي كوردوني كارتيزيان ديال الفيكتور غراديون. بطبيعه الحال هادو سميتهم لي ديريفي بارسيال. ديرون دو اف سور ديرون اكس، ديرون دو اف سور ديرون ايكغيك، ديرون دو اف سور ديرون زد هما لي ديريفي بارسيال. Maintenant, دابا غادي نحاولوا نخرجوا ليكسبرسيون ديال الفيكتور غراديون اون اوتيليزون لي كوردوني سيلندريك. بطبيعه الحال لي كوردوني سيلندريك هما اللي كنا تعرفنا عليهم في الفيديو الاولى، اللي هما ار تيتا زد. لي كوردوني سيلندريك اللي هما ار هو لو تريبلي ار تيتا زد. بطبيعه الحال انا قلت لك انا هادو هما يعني التعبير اللي استخدمت انا ار وتيتا زد. كاين في بعض الكتب ولا في بعض المراجع ديالكم مع عوض ار وتيتا زد غتلقى مكتوبه غو في زد. دونك هادو راهم هادو. دونك انا غنستخدم هاد ليكسبرسيون هادي. دابا توجور عندي واحد لا فونكسيون ولا ان شون سكالير. هاد اف مالا؟ هاد اف من نقطه لنقطه كتشونجا. بطبيعه الحال كل نقطه ام عندها دي كوردوني سيلندريك، يعني عندها ار ديالها وعندها تيتا ديالها وعندها الزد ديالها. كل نقطه ام عندها دي كوردوني سيلندريك. بما ان اف عندها علاقه بالنقطه ام، يعني هاد اف كتشونجا من نقطه لنقطه، كتبدل. دونك والنقطه ام عندها دي كوردوني سيلندريك. سافو دير اف عندها علاقه بار وثيتا وزد، ار وثيتا وزد. دونك اف اللي كتسمى ان شون سكالير عندها علاقه بثلاثه ديال لي فاريابل اللي هما ار وثيتا وزد اللي كيتسموا لي كوردوني سيلندريك. دابا انا بغيت نخرج شنو هو ليكسبرسيون ديال الغراديون ديال اف، ديك المتجهه اللي سميناها الغراديون ديال اف، شنو هما ليكسبرسيون ديالها باستخدام لي كوردوني سيلندريك. نمسح هادشي هذا صافي. دابا عرفنا بان اف عندها علاقه بار وثيتا وزد. واخا نعاود نكتب هنا اف عندها علاقه بار وثيتا وزد. مزيان. دونك شنو هو الديفيرونسيال ديال اف؟ ياك ثلاثه ديال لي فاريابل. اذا شنو كتساوي؟ ديرون دو اف سور ديرون ار دي دو ار. هكا كنكتب بلس ديرون دو اف سور ديرون دو تيتا دي تيتا بلس ديرون اف سور ديرون دو زد دي دو زد. هادي دي دو اف. مزيان. كاينه الفيكتور دي دو ان اللي هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. دابا انا شنو بغيت نعرف؟ شنو هو ليكسبرسيون ديال دي دو ال باستخدام لي كوردوني سيلندريك. وهادشي كنا ديجا تعرفنا عليه. شنو كتساوي؟ كتساوي دي دو ار او ار بلس ار دي تيتا او تيتا بلس دي دو زد او زد. بطبيعه الحال او ار او تيتا او زد هذه كتسمى لا باز سيلندريك. باز سيلندريك وكنا تعرفناها في الفيديو اللي دازو. مزيان. بقات الفيكتور غراديون دو اف. الفيكتور غراديون بطبيعه الحال لي كوردوني ديالها غنسميهم انا شي سميه، غنسميهم كما قبيله اكس و اي و زد. دونك غادي ندير اكس او ار بلس y او تيتا بلس زد. نديرو الزد كبيره. دونك انا نحاول ندير الزد صغيره غير باش نفرقهم. دونك ندير هنا الزد صغيره، الزد صغيره باش ما يتخلطش مع داك الزد كبيره. دونك هنا نديرو الزد كبيره او زد. الوغ هاد اكس و y و زد شنو كيتسماو؟ كيتسماو لي كوردوني سيلندريك ديال من؟ ديال الفيكتور غراديون. علاش؟ لان شنيت لاباز. دابا ما خدامش انا في لاباز اي جي. كون كانت عندك هنا اي و جي وهنا كا
دونك في هذه الحاله اكس و اي و زد غادي تسموا لي كوردوني كارتيزيان ديال غراديون اف. دابا نو لا باز ديالي ماشي هي يجيك عندي واحد لا باز وحده اخرى. شكون هي هاد لا باز اللي خدام بها انا؟ خدام بلا باز او ار او تيتا او زد، وهاد لا باز سي لا باز سيلندريك. دونك اكس و و زد غادي تسماو لي كوردوني سيلندريك ديال من؟ ديال غراديون اف. دابا انا جو شيرش شحال كتساوي اكس، شحال كتساوي شحال كتساوي زد. بطبيعه الحال العلاقه اللي غادي نعتمد عليها هي ان الديفيرونسيال ديال اف شنو كيساوي؟ كيساوي الجداء السلمي ديال هادو. دونك دابا انا شنو غادي ندير؟ غنحسب الجداء السلمي. بطبيعه الحال ها هي غراديون دو اف سكالير دي دو اف. نحسبوا هاد لو برودوي سكالير. شنو هو الجداء السلمي؟ بطبيعه الحال شنو كندير؟ بحال هكا الاحداثي بحال غادي نقول الاوفسول في الاوفسول زائد الاورتو في الاورتو بحال هكا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير هذا هنا شنو عندي اكس وهنا شنو عندي دي دو ار. دونك اكس في دي دو ار، اكس دي دو ار بلس هذا في هذا. شكون هو هذا؟ ايكغيك وهذا ار دي تيتا. دونك ايكغيك ار دي تيتا بلس هذا في هذا بلس زد دي دو زد. وانا كنقلب على اكس و ايكغيك و زد اللي هما لي كوردوني سيلندريك ديال غراديون اف. بطبيعه الحال هذا كله شنو كيساوي؟ كيساوي دي دو اف، الديفيرونسيال ديال اف. دونك تساوي هذا الشيء، يعني هذا الشيء كله كيساوي الديفيرونسيال ديال اف. فين هو الديفيرونسيال ديال اف؟ ها هو فين مكتوب. دونك شنو كيساوي؟ دي رون دو اف سور دي رون دو ار دي دو ار بلس دي رون دو اف سور دي رون دو تيتا دي تيتا بلس دي رون دو اف سور دي رون دو زد دي دو زد. دونك الا درت واحد المقارنه ما بين هذه وهذه المتساويه شنو كيبان لك؟ كيبان لك باللي اكس كبيره ها هنا هي اللي كنقلب عليها. شكون هي؟ ها انت اكس كبيره. شكون هي اكس كبيره؟ هي ديرون دو اف سور ديرون ار. ايكغيك كبيره ماشي ايكغيك كبيره. دونك عفوا هنا انت شوف معايا مزيان. عندك ايكغيك مضروبه في ار. شنو كتساوي؟ ايكغيك في ار كتساوي ديرون اف سور ديرون تيتا، لحقاش هنا عندك دي تيتا وهنا دي تيتا. شوف عاوتاني هذا مع هذا. دونك انا ديت زد هنا ديت زد. شنو كيبان لك؟ كيبان لك باللي الزد كبيره. الزد كبيره شكون هي؟ هي ديرون اف سور ديرون زد. دونك شنو كنلاحظوا في الاخير؟ استطعنا نخرجوا اكس. يمكن لي نخرج اكس كبيره و ايكغيك كبيره و زد كبيره. دونك غنمسح هذا الشيء. اذا شكون هي اكس كبيره؟ اكس كبيره هي ديرون دو اف سور ديرون دو ار. ايكغيك كبيره بغيت دابا نخرجوا ايكغيك كبيره. بطبيعه الحال هاد ار غادي تصيفط ليه. بطبيعه الحال ار الا صيفطتها ليه غترجع واحد على ار. دونك كتساوي واحد على ار ديرون اف سور ديرون تيتا. و زد كبيره كتساوي ديرون دو اف سور ديرون زد. اذا هادو شو سميتهم؟ لي كوردوني سيلندريك ديال غراديون اف. هادو هما لي كوردوني سي كاين ديرون اف سور ديرون ار، واحد على ار ديرون اف سور ديرون تيتا، و ديرون دو اف سور ديرون دو زد. اذا الفيكتور غراديون دابا كيفاش غادي نكتبها؟ بطبيعه الحال هذه هي الفيكتور غراديون اف. شنو بغيت نكتب؟ بغيت نكتب لي كوردوني سيلندريك. بطبيعه الحال ملي كنقول لي كوردوني سيلندريك دونك خصني نخدم لا باز سيلندريك. شكون هي لا باز سيلندريك؟ هي او ار زائد شي حاجه او تيتا زائد شي حاجه او زد. هنا هذاك نكتب الاحداثي الاول، هنا الاحداثي الثاني، وهنا الاحداثي الثالث. فين هو الاحداثي الاول؟ هو ديرون دو اف سور ديرون دو ار. دونك غتكتب هنا ديرون دو اف سور ديرون دو ار او ار زائد الاحداثي الثاني هو 1 سور ار ديرون دو اف سور ديرون دو تيتا، والثالث هو ديرون دو اف سور ديرون دو زد. الوغ هادو هما اللي غنسطر عليهم بالخضر. هادو هما لي كوردوني سيلندريك ديال الفيكتور غراديون. دونك دابا غنحاولوا نتعرفوا على ليكسبرسيون ديال الفيكتور غراديون اون يوتيليزون لي كوردوني سفيريك. اذا دابا كل نقطه ام يعني من ليسباس عندها دي كوردوني سفيريك. شنو هما لي كوردوني سفيريك؟ كنا تعرفنا في الفيديو ديال لي كوردوني سفيريك. دونك عندها ثلاثه، عندها ار وعندها تيتا وعندها في. هادو هما لي كوردوني سفيريك ديال النقطه ام. بطبيعه الحال لا فونكسيون ديالي ولا اف اللي هي ان شون سكالير. هاد لو شون دو سكالير مالو كما قلنا هاد اف كتشونجا من بوان لبوان. بمعنى اف عندها علاقه بلي كوردوني سفيريك، يعني عندها علاقه ب ار وعندها علاقه بثيتا وعندها علاقه في. بمعنى
الا شونجيت ار ولا تيتا ولا في حتى لا فونكسيون اف غادي تشونجي. اذا اف عندها علاقه بثلاثه ديال لي فاريابل. دابا غادي نبداو بالديفيرونسيال ديال اف. ياك عندها ثلاثه ديال لي فاريابل، دونك غادي نخدموا بلي ديريفي بارسيال. اذا شنو كتساوي ديرون دو اف سور ديرون دو ار دي دو ار بلس الفاريابل الثاني هو تيتا، دونك ديرون دو اف سور ديرون دو تيتا دي تيتا. الفاريابل الثالث هو في، دونك ديرون دو اف سور ديرون في دي دو في. دونك هذا هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف. نهضروا دابا على الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير دي دو ال ولكن باستخدام لي كوردوني سفيريك. الوغ شنو كتساوي؟ كنعرفوها كتساوي دي دو ار دو ار. بطبيعة الحال لا باس دابا فين غنخدم؟ غنخدم في لا باس سفيريك. شكون هي لا باس سفيريك؟ كاينه او ار هي لا باز اللي غادي نخدم بها، او ار او تيتا او في. هذه شنو كتسمى لا باز سفيريك. الوغ شنو هو الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير في لا باز سفيريك؟ شنو كتساوي دي دو ار دو ار بلس ار دي تيتا او تيتا ياك بلس ار سينوس تيتا دي في او في. دونك هذه هي الفيكتور ديبلاسمون اليمونتير. دابا ندوز للغراديون. الغراديون الفيكتور يعني هذا المتجه الغراديون دو اف. بطبيعه الحال غادي نحاول نكتب الغراديون ديال اف لا باز سفيريك. غادي نكتب بحال هكا اكس اف. هذا اكس هما لي كوردوني سفيريك بلس ايكغيك كبيره او تيتا بلس زد كبيره مثلا. انا غيسمي تم اكس و ايكغيك. الوغ اكس و ايكغيك و زد شنو غيتسموا هادو؟ هادو غيتسماو لي كوردوني سفيريك ديال من؟ ديال الغراديون اف، هما اللي كنقلب عليهم. حنا شنو كنعرفوا في الدرس بان الديفيرونسيال ديال اف كيساوي الغراديون ديال اف سكالير دي دو ال. هذه قاعده تساوي، واخا نولا نديرو كافي. شنو هي دي دو اف؟ دي دو اف هي هادشي كامل غادي نكتبو. دونك سافو دير ديرون دو اف سور ديرون دو ار دي دو ار plus d de f sur d θ d θ plus d de f sur d phi d phi. شنو درت انا؟ هاد d اف عوضتها بهادشي تساوي كتساوي الكراديون ديال اف سكالير دي دو ال. فين هي الكراديون؟ ها هي دي دو ال ها هي. وشنو غادي نديرو دابا؟ البرودوي سكالير. شنو هو البرودوي سكالير؟ شنو كدير؟ هاد الاحداثي في هاد الاحداث. شنو عندك اكس ولا عندك دي ار؟ دونك غتكتب اكس دي ار بلس شنو عندك هنا ايكغيك غتكتب ايكغيك. وهنا شنو عندك ار دي تيتا مضروبه في ار دي تيتا زائد هنا شنو عندك زد غتكتب زد باش مضروبه في ار سينيس تيتا دي في. دونك شنو هو الاستنتاج ديالك؟ نبداو ليكسبرسيون هادي مقارنه مع هادي. هنا ديت ار هنا ديت ار. هنا شنو عندك اكس وهنا ديرون اف سور ديرون اف. اذا شنو الاستنتاج ديالك؟ الاستنتاج ديالك باللي اكس كيساوي ديرون اف سور ديرون اف. هاني لقيت اكس. الاستنتاج الثاني هنا عندك دي تيتا وهنا دي تيتا. هنا شنو عندك ايكغيك مضروبه في ار وهنا عندك ديرون اف سور ديرون تيتا. اذا الاستنتاج ديالنا باللي ايكغيك مضروبه في ار كتساوي ديرون اف سور ديرون تيتا. قلنا اخر حاجه هنا ديت في هنا ديت في. هنا شنو عندنا ديرون اف سور ديرون في وهنا عندنا زد في ار سينوس تيتا. اذا الاستنتاج ديالنا بان زد في ار سينوس تيتا شنو كيساوي ديرون اف سور ديرون في. وهكا دابا يمكن لي نخرج اكس و ايكغيك و زد اللي هما لي كوردوني سفيريك ديال الكراد. دونك انا خرجت الاحداثي الاول اكس اللي هو ديرون اف سور ديرون ار. الاحداث الثاني ايكغيك. شنو هو ايكغيك؟ غادي نديو هاد ار لهنا بطبيعه الحال نضرب ار الا مشات ليه غترجع واحد على ار. دونك واحد على ار ديرون دو اف سور ديرون دو تيتا. بقات لنا اخر حاجه هاد ار سينوس تيتا غتمشي لهيه. شنو غترجع؟ زد غترجع واحد على ار سينوس تيتا. وهنا شنو غتبقى ديرون دو اف سور ديرون في. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعوض اكس غادي نعوض ايكغيك غادي نعوض زد. اذا وهكا كنكون استطعت نخرج لي كوردوني سفيريك ديال الغراديون اف. هادو دونك لي كوردوني سفيريك ديال الفيكتور غراديون هما هادو. هذا الاول هذا الثاني هذا الثالث. دونك دابا شنو غادي نكتب؟ الفيكتور غراديون دو اف فين؟ في لا باس سفيريك. شكون هي لا باس سفيريك؟ يعني او ار او تيتا او في. دابا شنو غادي نكتب حدا او ار؟ هذه هي او ار. شنو غادي تكتب حدا؟ غتكتب حدا ديرون اف سور ديرون ار بلس غادي نكتب دابا او تيتا. او تيتا شنو غادي نكتب حدا؟ غادي نكتب حدا واحد على ار ديرون اف
sur des rangs θ, E θ, plus des rangs E في شنو غادي نكتبها؟ نكتبها واحد على R sinus θ, des rangs F sur des rangs phi, des rangs phi, E phi. دونك هادو هما نسطرالين هذا وهذا وهذا كيتسماو لي كوردوني سفيريك ديال الفيكتور غراديون. اذا هكا كنكونوا يعني خلصنا ولا انتهينا عفوا من هاد لي زيكسبريسيون ديال الفيكتور غراديون. لي كوردوني كارتيزيان اون utilisant aussi les coordonnées cylindriques ou les coordonnées sphériques.